يقولك ما جاش ما عيطليش. صابر كرات نديتها لوح stock لداخل. ها الكارطون ديال هذو دخلوهم صابر هذو، فهمتي؟ هذوك اللي دخلوا داخل. يا بسم الله يا ربي. السلام عليكم، السلام عليكم ومساء النور وصحة عشاكم. اللي راهم يتفرجوا دوك ما يفهموا والو. Noir بال vert pistache، vert pistache. السلام عليكم، مساء النور، صحة عشاكم. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. الى الامام وممنوع الفشل. هذا هو ال commentaire اللي كوراجيني في حياتي كل. الى الامام ممنوع الفشل. ربي يحفظكم، ربي يحفظك ابو بكر ابو جويرية، ربي يعطيك ما تتمنى، وربي يرزقك ان شاء الله في العواشر هذو، ربي يرزقك الذرية الصالحة. هذا واش نتمنى لخويا. سلام اهلا عليك، اهلا جاري، جاري العزيز، وجاري يا جاري، وجاري حموده. السلام عليكم جماعة. كثروا لنا ال partage وكثروا لنا les commentaires كالعادة. يا بوزيد، يا عمي بوزيد، واش زيد جبت؟ خاف ربي راه زغبت دراهم راحوا لي غير في ما عندك. ربي يبارك وربي يرزقك ان شاء الله. ربي يرزقك الخير والخمير والقمح والشعير. جماعة كثروا لنا ال partage. السلعة هذه اللي راح نعطيكم جماعة، هذه هذو les bols، هذو الطباصه، هذو اللي راكم تشوفيهم الله يبارك. النوار هذا، النوار هذا جماعة، هذا النوار جماعة راهي كمية محدودة. هذه هي الكمية اللي راهي كاينه، هذه اللي راهي كاينه، وهذو هنا اللي راهم كاينين كما نقولوها اللي راهم متوفر. هذا واش كاين، هذه هي la quantité اللي راهي متوفرة خاوتي، كما نقولوها راهي كمية محدودة تما تخلص. هذه راهي كما نقولوها مخدومة باليد خاوتي، باه نفهمكم. كما نقولوها مولاها déjà هذه ضرب معاها قريب واحد الشهر ومعاها باه يخلصها. هذه راهي تحكم اليد خاوتنا، مخدومة باليد بال moucheté، هذه باليد. المهم هذا راه فخار خاوتي، كما نقولها فخار تاع الجزائر، قاعد تزيد فخار تاع تونس. الله يبارك روعه، اللي خدموا يعني يعطيه الصحة، ربي يبارك ان شاء الله، وربي يرزقه ان شاء الله، وربي يعطيه كما نقولوها، ربي يوسع الرزق تاعو باه يولي كما نقولوها يوفر لنا السلعة هذه الله يبارك بكميات كبيرة، والناس الكل تولي تخدم السلعة هذه الله يبارك ما شاء الله. المهم راهي في finition خدمة كما نقولوها، ما تفرقوش بين وبين فخار تاع تونس. شوفوا الله يبارك كي داير. Normalement راهي كما نقولوها الصورة تعبر على روحها بلا ما نشكرها انا ولا كما نقولوها. شوفوا الله يبارك كي داير، مري الزجاج الله يبارك يبان زجاج. المهم جماعة روعه روعه، مولاها تعبته بصح الله يبارك ما شاء الله، خرجها ما شاء الله. السعر تاعها راهي في متناول الجميع خوتي، السومه تاعها راهي في متناول الجميع كما راكم تشوفوا في الاسعار. ماشي عبيد راهي تبالكم ولا ماشي بالكم، دوك نزيد نفهمكم في الاسعار تاعها. المهم خوتي القصبة راهي متوفرة، القصبة راهي متوفرة وراهي كاينه. الناس اللي جاو العشية خلاص وما لحقوش بها، راهي غدوه راهي كاينه، راهي عاودنا وفرنا لكم كمية واحدة اخرى. القصبة تاع 3 اطارات ونص راهي متوفرة، السعر كالعادة السعر تاعها 115000. راهي متوفرة و la quantité راهي كاينه خاوتي. نبدا لكم من خاوتي اللي طرح هذا وين طرحناها لكم. كيما راكم تشوفوا فيهم روعه ما شاء الله. السعر تاعها خاوتي bol تاع شربه كيما راكم تشوفوا فيه الله يبارك 12500. عندنا هذا ها الله يبارك تاع deuxième plat تاع زيتون تاع ماشي على بالي كل وحده وين تحب تستعملوا. المهم هذا راهو كروز كيما نقولوها. شوفوا الله يبارك كي داير ما شاء الله. السعر تاعو 22500. عندنا هذا جماعة شوفوا الله يبارك كي داير. هذا ال bol كيما نقولها bol 15، هذا bol 13، حنا نقولوا له في الخدمة تاعنا نقولوا له bol 13، وهذا ال bol 15 يعني اكثر منه شوية. هذا السعر تاعو خاوتي 15000، هذا 15000. اللي راه متوفر منه ال quantité جماعة راهو كاين هذا وكاين هذا، هذا هما اللي وهذا الجيطه هذه ثاني تاع برابش تاع شخاشخ، الحجم تاعها صغير ماشي كبيرة. هذه كيما اللي بعناها ال rose تاعها كيما بعناها ب 20000، هذه راهي ب 22500 خاوتي. هذه احنا رانا شارينها كيما نقولها زايدة على الخطر اللي فات 15%، شريناها على السومه القديمه، شريناها كيما نقولوها زايدة 15%، 15%. تما حنا لازم نزيدوا لها خاوتي، حنا رانا عندنا ال pourcentage تاعنا صغير، راكم تعرفوا ال système تاع المحل تاعنا وتاع الخدمة تاعنا. المهم خوتنا هذه 22500، هذه اللي راهي متوفرة من la quantité، هذه وهذه وهذه، هذه اللي راهي غير اللي راهي كاينه هنا برك، هذه وهذه، وكاينين زوج كريطات واحدين اخرين باه ديروا حسابكم خاوتي، راهي ما كانش ال quantité. بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله راهو يزيد يعاود يوجد لنا قبل رمضان، بربي ان شاء الله يزيد يوجد لنا quantité واحدة اخرى باذن الله تعالى. تسمى اللي ما يديوش غدوه ولا غير غدوه راهم يديو الخطرة الجاية باذن الله تعالى. المهم جماعة 17500، 17500، شوفوا كي داير، الله يبارك ما شاء الله. 22500، هذا 15000، هذا 22500 وهذا 12500. خاوتي اللي يجي يحب يدي quantité راهي ما كانش، كيما نقولوها ال bol تاع الشربه ال maximum تديو ستة باه الناس الكل تدي. خاوتي السلعة هذه كيما نقولوا راهي ما كانش. ربي يحفظكم خاوتنا، بارك الله فيكم ويرحم والديكم. قبيل واحدة قريت commentaire تاعها قالت لي ما فهمتش كيفاه يتباعوا هذو الريدوات تاع قبيل، راح نديروا غدوه ال solde، هذو راهم غدوه solde خاوتي. كيما على بالكم هذا راه 25000، وعندنا هذا ال rideau هذا فيه متر و10 على متر و80. دوك نفهمكم خاوتي تفهموا مادام عاودنا ال live بان الناس الكل تشوف. المهم جماعة هذه فيها متر و10 على متر كيما نقولوها، هذا تاع تاقه، يجي doublé كيما هكذا، يجي هكذا، هاو كيف يجي هكذا بالحزام تاعو كيما نقولوها. المهم ها والله يبارك داير ما شاء الله. بعنا العام اللي فات ب50000، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الله يهديك صحبات. بعناهم العام اللي فات ب50 وزوج ب90000، مانيش على بالي يمكن بالك راهم يتفرجوا فينا، ما على بالهم قد بعناهم العام اللي فات. المهم خاوتي هذو راح نديروا لهم 50000 هكذا، ب50000، واحد منا تاع متر و10 على متر، وواحد تاع باب كيما نقولوها فيه متر و10 على متر و80 هكذا. كاين في la couleur ال mauve وكاين في la couleur rose، راكم تلقاو فيها كيما نقولوها ال sachet تلقاو فيها زوج، رانا نبيعوا واحد منا وواحد منا، يعني يمشيو ensemble مع بعضهم هكذا ب50، زوج ب50. voilà normalement. يرحمك الله، الله يهديك ويصلح بالك اختي العزيزه، الله يهديكم ويصلح بالكم كاع كاع كاع. سلعه لوز والشي يشترى على وجه مولاه. ربي يحفظك خويا الزين، ربي يطول في عمرك خويا العزيز، ربي يبارك فيك. ربي يعطيكم الخير خوتنا. مرحبا بكم، وكي العادة راهو يكون غدوه جديد ان شاء الله، راهو كل يوم كاين جديد bien sûr، وكل ما تكون سلعه جديدة رانا نديرو لكم live في الليل، في النهار، في اي وقت رانا نديرو لكم كيما نقولوها ال live. خوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم، تصبحوا على خير وتهلاو في رواحكم.